الله يكبر بكم، شكرا. انا فرحانة بزاف وانا كنتكلم في وسط هذا العرس الرائع ديال هذه المدينة الجميلة اللي زعما تستاهل اكثر من هذا الشيء. وحنا بحبنا لهذه المدينة كنا صورنا فيلم، وكان من المقرر باش نسميوه تيفلت mon amour، وان شاء الله كنتمنى باش يبان الحضور. يعني قبل ما يكون هذا التكريم ليا، حنا حبينا هذه المدينة وبغيناها وصورنا فيها عمل. كنتمنى ان شاء الله لجميع الناس اللي كيهتموا بالميدان ديال التصوير يجيو ينقلوا حويجات زوينة اللي ما خصهاش تضيع، خصها تبان المغاربة ككل. كنتمنى لها ان شاء الله الامن والامان. سمحوا لي، الامن الامان يا ربي، والسعادة والاستقرار والشتاء. الله يرحمنا ان شاء الله بالشتاء، لان جمال هذه المدينة جا في الخضوره ديالها وفي الفلاحة ديالها. فرحانة بزاف وانا كنتكرم بها، نعاود عليكم وتنشكر السي عبد الصمد عرشان على هذا المجهود هذا اللي كيديروا، هذا حسن التكريم والضيافه والاحتفال والاحتفاء بالفنانين، كنشكروه بزاف وشكرا للناس. بالنسبة لمراكش، بالنسبة لمراكش يبغى يجي كيدير الجو. لا، تنقول المراكشيين يجيو يطفيو هذيك العويفيه اللي يجيو يطفيوها هنايا. هنا الجو زوين بكل صراحة، والله يرحمنا وصافي كنقول. دابا جايين من القنيطره، قولي لنا الناس ديال القنيطره. والناس ديال القنيطره يا سلام، نتوما راه ما بعاديش على هنايا، نتوما راه كنتمناو من ولاد المنطقة، كنتمنى ان شاء الله الاطمئنان وان شاء الله والامن الامان لهاد البلاد كلها. الله يلعين.